اهلين وسهلين بفريال، تفضلي تفضلي. الله يزيد فضلك يا حق. هون هون. شلونك عدلية خانم؟ اهلين وسهلين، ولي على قامتك يا عدلية. صدقيني يا عدلية خانم انا ما كنت بدي اقول لك، بس تذكرت خطبة ابنك لبنتها، قلت لحالي لازم تعرفي مشان تقولي لجوزك، لانه ابنك بده يعيش معها عمر وما بصير تضل ملازمته هي العيبة. قال شو؟ حماته مطلقة، وامتى؟ بعد كل هالعمر طلقها ابو عصام. اذا اجيتي للدغري انا ما بعرف يعني ليش طلقها، بس اكيد اكيد هالسلالة مساوية شي شغلة كبيرة كتير وما حدا بيعرفها. ولي على قامتك، ولي على قامتك يا عدلية على المصيبة اللي حميد. اهلين وسهلين بفريال، تفضلي تفضلي. الله يزيد فضلك يا حق. هون هون. شلونك عدلية خانم؟ اهلين وسهلين، ولي على قامتك يا عدلية. صدقيني يا عدلية خانم انا ما كنت بدي اقول لك، بس تذكرت خطبة ابنك لبنتها، قلت لحالي لازم تعرفي مشان تقولي لجوزك، لانه ابنك بده يعيش معها عمر وما بصير تضل ملازمته هي العيبة. قال شو؟ حماته مطلقة، وامتى؟ بعد كل هالعمر طلقها ابو عصام. اذا اجيتي للدغري انا ما بعرف يعني ليش طلقها، بس اكيد اكيد هالسلالة مساوية شي شغلة كبيرة كتير وما حدا بيعرفها. ولي على قامتك، ولي على قامتك يا عدلية على المصيبة اللي.